وهي شو الوصفة كمان تيتا؟ شو عم تعملي؟ هيدي للتدخين. هاي للي بيدخنوا واللي عندهم بلغم وصوتهم بينبح. ايه بزتوا البلغم تنفع. كله. اوكي فرجينا شو عم تعمل. هيدي عم تفرمي بصلة، ما بدك تفتح الحنفية لما تدمعي؟ تفتح الحنفية لما تدمع وبتفرم البصلة ناعم، بتحطها بتابروير او بجاط. فرجينا ما دمعتي؟ ابدا ابدا. شوفوا. هلا شو عم تحطي فوق بصلة وحدة؟ ملعقة سكر كبيرة. سكر. اوكي شو بعدين بتعملي؟ بنغطي عليهم 4-5 ساعات. اوكي هلا بتتركيها لبكره هيك، بكره الصبح شو بتعمل هي زوم؟ ايه بتصفيها هيك. تشرب الزوميتا؟ تطلع معلقه او معلقتين. دواء مثل الدواء يعني. مثل الدواء بشربهم. ايه تشرب الزوم. طعمتهم كثير طيبه. ايه او بتشلك البلغم والبحة والبحه والكل شيء. اوكي بخلي جربوها وخبرونا اذا نفعتكم.